السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعات قناة إلترا أفريكا مغرب. اليوم جينا نهضروا على واحد الموضوع ديال تظاهرة كأس العالم بأمريكا. كما كنشوفوا جميع المهزلة اللي تحطوا فيها المنتخبات، وبزاف ديال الضغوطات اللي تعرضوا لها، مثلا بحال الحكم الصومالي او لا بزاف ديال الخروقات اللي وقعوا. ولكن في الناحيه ديال الموضوع ديالنا هنا غادي نديروا غير واحد المقارنه بسيطه، يعني بين كاس العالم وكاس افريقيا، رغم انه التظاهره ديال كاس العالم اكبر بكثير يعني من تظاهره قاريه. اوكي، علاش ما شفنا حتى منتخب دار شي ردات الفعل ولا هدد بالانسحاب رغم داك الشيء اللي تعرضوا ليه؟ وعلاش ما شفناش المنتخبات اللي دارت واحد ردة فعل قويه ملي كانت في المغرب، بحال هذاك اللي قال لهم ناموس ما تناموس، يعني حسام حسن، آه الناموس وشوف شنو دار عليه. فما بالك مشى لواحد القاره اللي فيها الحنوجه ويعلم الله شنو فيها كامل وداك الشيء، يعني وساكتين. علاش؟ باش تعرفوا باللي داكشي كامل باللي هو فقط حقد على النجاح ديال التظاهرة الكروية في المغرب، وانهم عندهم دوافع خارجية ولا كاين اللي دافعهم على برا باش انهم يشوهوا الصورة ديال المغرب. ما رضاوش بهاد العبارة كما كنقولوا حنا، في حين انك كتمشي لواحد الدوله اللي ما كتعرف واش كتمشي كتلعب كره ولا غادي تمشي غادي تحاربوا، كيتعرضوا للضغوطات وبزاف ديال الحوايج وكل شيء ساكت. رغم انه داكشي ديك الساعه فاش كنشوفوا ان واحد المنتخب في المغرب كيشكي، كاع دوك المنتخبات الاخرين حتى هما كيتضامنوا مع لا حتى حنا ما عجبناش هكا، وعلاش يعني التنقل ماشي حتى ليه. فاش كنشوفوا مثلا التنقلات وديك الحياه الفي اي بي مثلا كما كان المنتخب المصري عاشها في المغرب، وذاك الحدث الاستثنائي اللي كان وقع باللي الجمهور المغربي دخلت وساندت المنتخب المصري هكا، وفي الاقامه ديالهم اللي في اي بي، الاقامه الملكيه اللي كانت عندهم في تغازوت الراحه اللي كانوا يعني كيعيشوها تما قبل ما يغادروا لمدينه اخرى. يعني هادشي كامل، وشوف في الاخر كيفاش كيردوا لينا الخير ديالنا وكيفاش انهم حاولوا يشوهوا الصوره ديال المغرب في الاخير. وفي المنتخب ثاني السنغالي اللي كان ديك الساعه انه هدد بالانسحاب، ويعني بحال قلتي هذاك الضغط هو اللي تمارس على المغرب، باش انه ما يحصلش في ديك الوقت على الكأس ديال افريقيا. في حين انه بحال قلتي داك الشيء اللي تعرض ليه في هذا التظاهره الرياضيه حاليا غير من طريقه ديال التفتيش، الطريقه المبادله ما كتعرف واش لاعبين، واش واحد لابس شورت وتيشيرت، والطريقه باش كيقلبوهم وكذا، راه يعني طريقه استفزازيه. ورغم ذلك ما داروا حتى شي ردة فعل، واخا انه مثلا من ناحيه الامني من حقهم يعني البلد المنظم انه يدير اي كما قلنا اي ردة فعل الا اي طريقه كيلقاها لابقه. وشوف مثلا تردد فعل ما كاينه، بالعكس كيبغيو يعطيو تبريرات لديك الاهانه اللي تعرضوا ليها. لا حكا راه ماشي تما، راه داك الشيء كان وقع قبل ما نمشيو اصلا وكذا وكذا. تخيلوا معايا كون داك الشيء وقع في المغرب، كانت غادي تنوض كارثه، كانت غادي تنوض روينه. تخيل مع هذيك الساعه كتوقع شي حاجه، كينوض واحد في الشرق ويدافع عليه واحد في الغرب كيتكونوا كيتجمعوا كاملين. يعني حاجه بسيطه، قال لك واحد لا ناموس مات ناموس وناضوا. كاين كاع اللي ما دخل المغرب كان في شي دوله اخرى كيقول لك يا سيدي علاش يكون ناموس. ودابا كاينين الحنوشه وكل شيء ساكت، يقدر يخرجوا لهم السبوعه من هنا لقدام وكل شيء ما غادي يسكت، ما غاديش يهضر. داكشي علاش اخواني المغاربه خواتي المغاربه خاصنا نكونوا يد في يد ونتحدوا، حيث هادو بالتصرفات اللي كانوا داروا لينا بغاو يفشلوا هذه التظاهره، وخصوصا التظاهره القدام ديال كاس العالم. بغاو يبينوا واحد الصوره بلي اصلا نتوما ما قادرين تنظموا حتى واحد الكاس قاريه ديال افريقيا، فما بالك بكاس العالم. ولكن لا، ما عندنا اننا درنا داك سميتو نظمنا بديك الطريقه الناجحه اللي عطات واحد الصوره اللي زوينه بزاف للعالم كامل في ديك الساعه. فعندنا تيرانات باجهزه عاليه، خصوصا من ناحيه الامطار، لا مقارنه بهذا الشيء اللي وقع. هذه المهزله دابا كتلقى تيران ما كتعرفوا واش تيران ولا لابسين. شحال من مباراه توقفات، ولكن فاش مقارنه بكاس افريقيا والتيرانات اللي كاينين عند المغرب، فراه شي حاجه راه واو كما كنقولوا.
يعني الا كنا في هذا المستوى حاليا، كيفاش غنكونوا من هنا حتى لكاس العالم في 2030؟ راه شي حاجه، راه الخيال العلمي غادي نوصلوا ليها. داكشي علاش خاصنا نكونوا يد في يد، نتعاونوا مع بعضياتنا، وما نخليوش الاعداء النجاح فين يهضروا، وندعموا هذه الثقافه وهذه التظاهره الفنيه حتى تدوز، يعني الكرويه فنيه عموما تدوز. حيت الا بقينا كنضربوا في بعضياتنا، خصوصا حنا المغاربه، ما غادي نوصلوا فين، وغادي نخليو ثغرات المغرب العالم، عفوا الدول الاخرين فين يدخلوا لينا. داكشي علاش خاصنا نفتخروا بديك التظاهره اللي درنا، ديك التظاهره العالميه اللي ما يمكنش يعني انها تعوض ولا يعني دار في شي بلاصه اخرى الا المغرب. ومن هذا المنبر كنتمنى النجاح والتوفيق للمنتخب المغربي، انه يوصل للادوار الاخيره، ولما لا ان شاء الله يكون حامل اللقب، يكون فاز بكأس العالم. فكل شيء ممكن، كما حصلنا على الرتبة الرابعة في كأس العالم ديال قطر 2022. فحاليا حتى حنا تبارك الله كنعتبروا من المنتخبات الكبار، فحتى حنا حاليا يعني غادي نوصلوا للفينال وغادي نديو الكأس ان شاء الله بحول الله. مزيد من التوفيق والتألق، وشكرا بزاف للمتابعين. لو وصلتي هنا ما تنساش تخلي واحد لايك وواحد الكومونتير، وتعطينا الراي ديالك شنو بان لك حتى انت.